أهلا. موضوع اليوم مرتبط بشكل كبير برئيس جنوب إفريقيا السابق نيلسون مانديلا. فإمتى مات مانديلا وفين مات؟ بزاف ديال الناس كانوا متأكدين بأن نيلسون مانديلا توفى في الثمانينات في السجن، وملي تلقاو خبر الوفاة ديالو في 2013 صدموا بزاف وما تيقوش الخبر، حيث كانوا متأكدين من المعلومة اللي كانت عندهم ديال أنه ميت في الثمانينات في السجن. هاد الظاهرة هذه اللي خلات بزاف ديال الناس تكون عندهم واحد الذكرى وحدة على واحد الحدث عمره ما كان، كتسمى بظاهرة تأثير مانديلا. وهذا الشيء ما هو إلا نتاج ديال الذاكرة الجماعية اللي هي بحد ذاتها نتيجة من نتائج الفكر الجمعي اللي كنت درت عليه فيديو خاص من قبل. غادي نخلي لكم الرابط ديالو باش تشوفوه بالنسبة للناس اللي ما سمحتش ليهم الظروف أنهم يشوفوه من قبل. الموضوع ببساطة هو ملي مجموعة ديال الناس كيشاركوا نفس الذكريات ديال أحداث عمرها ما وقعت أصلاً. للتذكير فقط، فظاهرة الذاكرة الكاذبة نوقشت في البداية من قبل بيير جانيت وسيغموند فرويد، وهذه الذاكرة الكاذبة الجماعية هي اللي سمتها من بعد الكاتبة والباحثة فيونا بروم بتأثير مانديلا. وكاينين بزاف ديال الامثله على هذا التاثير هذا، بحال بيكاتشو في سلسله البوكيمون. كلشي كيتذكر على ان الديل ديالو فيه خط كحل، وفي الواقع الديل ديالو صفر ما فيه حتى شي لون اخر. واللوغو ديال كيتكات، شكلات ديال كيتكات، الناس كلها كتفكر انه كاين ما بين كيتكات واحد الخط، وفي الواقع هو ان الكلمه ديال كيتكات مكتوبه بشكل متصل، ما كاين لا خط لا والو. نزيدو عليهم ميكي ماوس، كلشي كيعرف بلا ميكي ماوس لابس سالوبيت، وفي الواقع هو ديما لابس شورت. اللوغو ديال فولكسواغن فيها في و دبليو، ومعروفه انهم بجوجهم ملاصقين، وفي الواقع الحروف بجوج مفارقين في اللوغو. اللعبه ديال مونوبولي الشهيره اللي معروفه بشخصيه مستر مونوبولي، ففي بعض الرسومات تيرسموه الناس داير نضادر، ولكن في الاصل هو مرسوم بلا نضادر. اللوغو ديال فورد الاغلبيه كيعرفوه على اساس فيه اف وفيها واحد التلويه بحال هكا، وفي الواقع فورد فيها اف عاديه. نمشيو بعيد شويه، الطوموبيل اللي تقتل فيها كينيدي شحال كان فيها من شخص ملي كان الموكب دايز؟ واش 4 الاشخاص ولا 6؟ الأبعد من ذلك كانت شي جزيرة كاملة ما بين جنوب إفريقيا وأستراليا، الناس كلهم كيتفكروها فين مشات الجزيرة. وكاينين بزاف ديال الأحداث اللي كتأسس للذكرى الجماعية. في سنة 2010 الكاتبة والباحثة فيونا بروم دارت واحد الموقع سماتو تأثير مانديلا، في محاولة لها لتفسير تأثير مانديلا. واحدة من التفسيرات كتقول أن لا سيرن أو المؤسسة الأوروبية لأبحاث النووية في المختبر ديال هذا المنظمة لعبوا بالزمكان وخلقوا تبادل ما بين الأكوان الموازية، يعني كاين جوج ديال الأكوان تيعيشوا فيهم نفس الأشخاص، يعني الشخص والنسخة ديالو الثانية، لكن الأحداث كتبدل. فملي وقع تبديل للشخص من الكون ديالو للكون الآخر كيبقى محتفظ بنفس الذكريات اللي كانت عنده. هذا الشيء من الأكوان كتولي متعامدة، وهذه الفرصة صعيبة بزاف على الدماغ ديال الناس باش تيقها. وكاين تفسير آخر لهذه الظاهرة هو مرتبط بشكل كبير بتأثير المعلومة الخاطئة أو l'effet de désinformation، كيعني أن الذاكرة ديالنا كتقدر تغير بفعل أخطاء في نقل المعلومات. مثلا كتكون عندي شي معلومة على شي حدث وقع، اللي كتبقى الطريقة باش تنوصلو ليك أكيد غادي نعطيك تصور غير داك الشي اللي وقع فعلا، وانت أكيد غادي تصور داك الحدث بطريقتك وتكون ذاكرة مختلفة تماما على الحدث الحقيقي. أي أن الدماغ قادر على أنه يتلاعب بالأفكار ديالنا وكيصنع لنا ذكريات جديدة تقدر ما تكونش أصلا، لكن إذا كانت الذاكرة صحيحة وما فيهاش خطأ فاللي تغير هو الواقع. أي أن الواقع اللي فيه نيلسون مانديلا مات هو اللي تغير، وهذا كينطبق على حالة إذا كان شي واحد قدر يخترع آلة للسفر عبر الزمن وقدر يرجع للماضي في الثمانينات وعيش مانديلا في بلاصة ما يموت فيه مانديلا. داكشي لاش حنا كنتذكروا أحداث متضاربة مختلفة
وما كتشابهش مع الأحداث الحقيقية. إذن الذكريات الخاطئة عن طريق المعلومات الخاطئة اللي كتوصلنا ممكن تكون هي الحل لهذا اللغز. وتفسير آخر تيقول أن كاينة شي مؤامرة من الحكومات باش يغيروا التاريخ. هذه قصة واحدة أخرى. بعيد على كل التفاسير اللي شفنا، علميا الباحثة لوفتوس إليزابيث شبهت الذاكرة بصفحة من صفحات ويكيبيديا، أي حاجة أي حدث كيدار ليه تحديث وتغيير أي ميزاجور. ففي كل مرة كتذكر شي حاجة انت كتغيرها، كتزيد فيها أحداث دزتي بها اليوم، مقطع من فيلم عجبك وحسيتي باللي كيناسب الموقف اللي سجلته سابقا، فالمخ ديالك تيسجل باستمرار. ماشي كيف ما حنا تنفكروا وتنقولوا باللي المخ بحال شي مسجله اولا بحال شي سيدي تنسجلوا فيه الاحداث وملي كنبغيوها كنتفكروها تنجبدوا السيدي او شريط تسجيل تنشوفوه وكنرجعوه لبلاصتو. لا، انت المخ ديالك تيدير ميزاجور بطريقة مستمرة. وفي إطار وجود ذكريات مزيفة وذكريات كاذبة، الباحثة لوفتوس إليزابيث دارت تجربة سنة 1996. خدات مجموعة ديال الناس باش تدرس الذاكرة ديالهم. مشات عند العائلات ديالهم وخدات من عندهم جوج ديال الأحداث متعلقة بكل واحد من المجموعة، متعلقة بالماضي ديالو. كل واحد من المجموعة عطاتو ورقة باش يكتب فيها تفاصيل متعلقة بكل ذكرى من الذكريات اللي سولتهم فيها. البحث كانت المدة ديالو 5 أيام. 3 ديال الذكريات، جوج منهم ذكريات حقيقية والذكرى الثالثة ما عمرها وقعت ليهم، كانت هي اللي كتبتها وألفتها. فقالت ليهم عودوا لي على تفاصيل اللي كتعقلوا عليها ملي تجليتي في المركز التجاري، علما أن كل شخص من المجموعة عمره ما تجلى في المركز التجاري. العجيب في الأمر هو أن 29% من المجموعة تذكروا أنهم بصح كانوا تجلاو في الطفولة ديالهم، وفي الحقيقة هذا الحدث عمره ما وقع. ثاني حاجة وهي الأهم هو أن كل نهار كيتفكروا تفاصيل جديدة من اللي كانوا تالفين في المركز التجاري. وهذه التجربة هذه سمتها بالتأثير الضياع في المركز التجاري. وكانت الخلاصة ديال هذه التجربة هذه هو أنه من السهل جدا غرس ذكريات خاطئة عند الأشخاص. الدماغ ديالنا قادر على صناعة أي ذكرى خلال أي حدث كنعيشوه. هذه الذكرى الدماغ ما كيجيش وكيصنعها، تيكون شي سبب معين، وفي أغلب الحالات ما تنعرفوش السبب المباشر لأن الذاكرة كتاخد وقت، ممكن يكون نهار، شهر، عام أو سنين. وفاة مانديلا في السجن ذكرى خاطئة عند بعض الناس، كانت نتيجة المعلومات أكيد خاطئة. فالأخبار ووسائل نقل المعلومات أثرت فيهم وكونات عند هذه المجموعة الناس بعض الأفكار اللي عطاتهم تصور خلى دماغهم يترجموا الفكرة وكون عليه حقيقة وواقع. صحيح أن مانديلا صرح باللي راه مريض وخايف يموت في السجن، لكن الحقيقة هو أنه خرج سنة 1999 ومات سنة 2013. فرضية الأكوان المتعددة أو ظاهرة المعلومة الكاذبة أو تفسيرات العلمية ما منحقناش ناخدوها خارج سياقها العلمي وناخدوها حجة باش نبرروا بها نظرية المؤامرة ونعمروا بها الفراغات والحاجات اللي بقات مبهمة وكتخليها لنا الذاكرة خاوية. الحاجة الثانية هو أننا ديما تنقلبوا على السحر بالكون والمعجزات، ديما تنقلبوا على الانتماء باش ننتميو لشي حاجة كبر منا، ديما تنفضلوا وتنميلوا للأجوبة السحرية على الأجوبة المنطقية والعقلانية، لأن الأجوبة السحرية كتعطينا معنى أكثر على أننا مميزين أو سبيسيال. سلام.